صياد كان يساعد صديقه بتعقب الدب الأسود لاصطياده. هذا هو الفائز. اعتقدت أن ذراعي قد سحبت. أردنا إعطاء 4 ساعات كمهلة قبل الخروج وبدء التعقب. إنها مثل جمع نقاط أكثر. هذا ما يريد الجميع. دب كبير. عندما يكون وزن الحيوان 280 كيلو. إنه أكبر الدببة التي رأيتها. كنت كمن يسير في حلم غريب، وأن الدب فتح فمه واتجه نحوي ببطء، وأنا أحاول منعه الهجوم على وجهي، وبعدها أدركت بأنه قد عض وجهي. ذراع براندون اليسرى تحطمت وأصبحت كاللعبة الممضوغة. إحدى أسنان الدب كسرت العظم في يده. لم أعد أشعر بيدي، ولكنني أخذت أطعن وأطعن وأنا خائف وأصرخ. لقد عملت. تراجع الدب قليلا، ولكن بعد دقائق عاد مجددا. فتح الدب فمه مجددا واقترب، وشعرت وأنا أنظر إلى يدي المحطمتين وكأن القوة تغادر من جسدي المنهك. كان دفاعه الوحيد سكينا بطول حوالي 13 سنتيمتر. للحظة حين شعرت بأنني سأموت سألت نفسي هل أنا جاهز للموت؟ ولم أعد أشعر بالخوف، وأخذت أدفع بجسدي بعيدا عن الأرض، وأخذت أدخل يدي اليمنى والسكين بيدي بقدر استطاعتي في فم الدب. وأخيرا وبعد 3 جولات غادر الدب، حيث وجد الدب ميتا في اليوم التالي على بعد 15 مترا من مكان العراك. وتمكن براندون بمساعدة أصدقائه من المشي لمسافة 500 متر لانتظار سيارة الإسعاف. لا تتخلى عن أمر بأسوأ حالاتك، فكل شيء يتبدل. لقد نجا هو من الموت وقتل دبا بسكين.